عليكم شباب، اهلا، شلونكم؟ شو اخباركم؟ ان شاء الله زينين. اليوم معكم فيديو جديد، وفيديو اليوم الحلقة الخامسة من سلسلة Hard Life، وراح نكمل نفس ما كنا بالحلقة السابقة. كنا جبنا diamond من جوا وهاي، بس انا مشكلة حاير ال diamond شو اسوي بيه. هن اثنين فوق صناديق جوا ما ماخذينها، اكو هواي اغراض ترى، فاحنا راح ناخذ اغراضنا وننزل. بس انا راد صندوق ثاني لان ما يكفي. خلينا نسوي من خشب هسه صندوق، بس ماكو والله خشب الا اكسر. المهم شباب، احنا شنو هسه لازم احنا بعد ننزل للكهف. ثاني اشياء مضارية، حتى لو اموت ما يفيدني. المهم شباب، راح ننزل للكهف، نرجع ننزل مرة ثانية ونشوف والله شو نحصل، عسى ولعل. واحنا راح نحاول اليوم راح نسوي بيت. البيت انا اكثر block متواجد عندي هذا block هم صح فكرة غريبة، بس ما ادري عجبتني السالفة. فهسه تقريبا هسه كملنا الحدود مال البيت وهاي، خلينا هسه نرفع على السياج الثاني. هنا لازم ارتفاع يكون 4 بلوكات، هاي بلوكين، هاي 2، هاي 3، 4، هيجي هيجي راح يصير ارتفاع البيت. هاي بلوكين غلط انا سويتها شباب. احنا المهم صارت الدنيا ليل، خلينا شباب على شو اسمه نكمل وبركة الله يروح المطر. المهم شباب هسه هي هاي راح المطر أعرفه. هسه شو نسوي شباب؟ لازم نجمع خشب حتى نسوي باب ونكمل البيت. هسه خلينا نقول هاي حدود للبيت، راح نجمع خشب ونسوي. كملنا 10 خشب، مشكلة تيهت. كملنا 10 خشب راح نسويهن. المهم شباب، فراح احنا شو نسوي؟ حللنا الخشب. احنا هسه نريد نطبخ ال iron. انا عندي 9 وذني راح اطبخهن، نجمعهن يصير 3. المهم شباب احنا قاعد نطبخ iron هسه، راح يصير 23، هو يكفيني، انا حسبتها قبل شوي، هن كل هن 23 iron، وهن اجن feet. الخوذ وش اسمه ودرع وش اسمه هو دروع كاملة بس بدون سيف للأسف. يكون له هسه حصل بعد أنا أسوي لي سيف من iron، إي تكمل القضية. إي فإحنا راح نسوي دروع بعد هنا، وراح نبني البيت ونشوف النتيجة شلون راح تطلع. جيت حتى ما أقدر أمشي، ما أريد أطول والله. صندوق إيش بيه؟ ما أبي أكل. أكو أكل جاهز. حلو يلا. بس هذا شو نسوي له؟ نسوي له هيك، نسوي لنا باب، ولو راح يسوي 3 بيبان، بابين ما ادري وين اوديهم، خلينا بس صندوق هيك. المهم شباب نسوي لنا صندوق، ها صح، نسوي لنا باب بيبان، هذا نسوي لي 1، استنى يطلع لي 3 من كيفه. كمل. هسه شنو نضيف هيك، ما كفى، لازم نجمع بعد. خلونا نروح. المهم شباب هسه احنا وصلنا، هسه نسد الباب، نحلل الخشب. 20، حلو، 20. الخشب ما قاعد يكفي، احنا لازم خلينا نسوي لي اكس. انا ماكو، ما عندي خشب والله للأسف ماكو. أو لا عندي axe، هذا جاهز. أنا راح أكسر خشب، أكسر لي هواي على مود يكفينا، وإذا زاد أخليه. سالفته مطولة. المهم يا شباب، هذا خشب كافي، خلنا نرجع ولو الدنيا ظلمت، بس خلونا عادي نكمل طبيعي، ما عندنا اي اشكال. نخليه هذا العدد اللي نريده، هذا يكفي. وراح يصير دنيا ليل، خلينا ننام. شو علق؟ المهم شباب، هسه احنا كملنا. هاي هي الحلقة اليوم، بناء بيت، ما راح نسوي اشياء. حلو. كل هذا ما كفى، ليش كل هذا ما كفى؟ ما ادري شو اسوي. شباب جمعنا 25 خشبة، حللهن. انا الخشبة ما ادري، كل ما اريد ادوس على هاي يتحلل. ايش قد يصير؟ والله ايش قد يصير؟ والله 44. حلو حلو حلو. هاي هذا يكفي، زائد 64، هاي كافي، كلش كافي. كملنا الهاي، هسه احنا بقى بس نسوي السقف. نسوي شباب، اريد اسوي البيت بشكل هندسي افضل. هسه انا اقول لكم شلون هيك، والله خلنا اجرب اسوي بالطريقة اللي اريدها. هيك تصير هيك منه واصعد. حجرب. هو هيك الفكرة، وراح أكمل على طول البيت. هسه بس خلونا نصعد وارجع لكم. باشا هسه هي صارت منا ومنا. هسه احنا بقى بس نربط الخشب، ما يكفي، راح اجمع خشب وارجع. شباب صار الليل، واحنا اليوم ولا كمل البيت، ما لنا غرض، ننام ونرجع لكم. المهم شباب قعدنا، هسه احنا بقى نصعد مرة ثانية، راح نصعد ونشوف. هسه ثواني، انت اللي شاهدت وانا قاعد اصعد. المهم شباب حلنا الخشب، بس هو بقت هاي يمكن تقريبا اسهل مرحلة. هيك بس، هيك بس نطق هاي بهاي وتكمل القضية. بس شنو ما قاعد الوح، ايش راح اسوي؟ هيك اقرب هيك للأسف الخشب ما كمل، بس لقيت خلنا نسوي فتحات تهوية. خلنا أراويكم البيت من الخارج بعد تعب، لأن خليته هواي تسريعات على مود شو اسمه، لكن هن مكررات. باو شلون حلو ومرتب. بس نفس ما وصلنا نهاية الفيديو، أتمنى يعجبكم، لا تنسون لايك والاشتراك وتفعيل زر التنبيهات وبس. مع.